سلام سلام فتواتن كبران أما العلم تركو نيشان لي بيتسال تبزر لهم سلامكم بزح ترف في بلالي كبرات حواتي انكو عدما ناو كان لي بسلام مزاخو نيلو ما عنتي فيديو نازهو انكعني كم تلمج حدش نقار حزون عوي حمر كم معتنا معلتي بزعوا جنزب بزعوا بانكتات كم معلتنا معلتي حدش حكي ناوز أي زركب زلو نيلو ما عنتين داي دسرحو لكم يهون بتشا دسكو لكم إلى تسفاي قبر እንግዲህ እሱ እንኳን ደሰለኩም ይለይት ዜና ጀሚሩ ወዘላ እናንተ ይኸን ንዝል ከዓ ነግረኩም የስ ከዓቤደ ፍጻመ ንኸትከታተሉ በአኽረት ይዕድም ንቻናሌ ሓደሽ ዝኾንኩም ሰብስክራይብ ነበራ ዝኾንኩም ከዓ ላይክ ሸር እናገበርኩም ንኸተበረታቱዕኒ ብትሕትና ይላዎ ላይክ ሸር ንትገብሩለይ ካብ ልቢ እናመስገንኩ እያ እምበኣርክስ ናይ ሎማዓንቲ ቪድዮ ዝኸው ማለት እዩ عبيتي معري انتهي زولا حاوري تهوزين هي أبي حمري مثلكم بفلاي عارف تزلهم بركز أنا بتعمد دسيل النيو جن خاق قدام جون دحاني يرد مبالين بر عارف تزلهم عاد عرب خوني خيل أوروبا هجرات خوني خيل بتشاك هاي إثيوب أوز أن زلهم أيو أتي وز إذن هي حاوريتها كم أول كاوش تعدي نابدأ تخرو نابنت حد النيو بتعم نفعتهم هارو ناوجي خيرم زمهار نيو سخان ناوجي خيرم كمهار خلو دك هفتامات كنا لو مجلس برد خايا ودك على عسير دك مرايك علنا دك هفتامات عد خير كعدوز خيرم كمهار خلو دولار اليوميو بزعوان السون إنهم مسؤول زكاة تأيو بمجمع جن ندك مدام كمان بتعم ثلاث أماكن كم أول يا حفشة وسدت نزل لهم بزعم يزامكم منا كاب سدت عدوشتي كلمة خلنا ياو شرفي كم معلتي ناس خايز خاد بتعم ناس خايز خاد أي كورن أول رحي كل تارحي أي خمسة عمت كل تعمت ما يرى عاوزة ورح كل تارحهم كانس بتعم يوسخ زرعي إنه شرفي أوز حزنا كلمة خلنا رومو نزكا فينا مكنياتهم جمرك سلازور سنة أو إيربورت كافتي منكست زور بلا علي نحر بزح جانزل حزنا منكست يزور سنة مالتيونا حزقين منكست بتعمل تخاخيل ونهو أبيت معدي كافتي بيوز أنا تركو ناوش تعدي ناويتي بيأخمز خلهم بزي منم جدب بزي منم مترت على بزي منم مفرح كورسية ويكع جانزيك حدقي كيفلكم بزي منم جدب جنزب حسكم كتمازو تفقير لكم نيو زي مالت حزي دك مران قمم تليخن 10 شيخون 15 شهر عليخن حسن كتمازات خلاخن بايزوي سد زلخن حواتي مالتيو كاف سدت ناوش تعرف مزا خلخن تجنزب كل شريشكن ايتم زعا ببانكو خانه بزالي معلاقا ناس خاص لازم خير تاجنزب حسكنا عند حر عمزيهن حزنا أبنت بنا إثيوبيا جنزب كله شرفنا تمزيهن كله نحرق وين كن أشرف كنا تجنزب ناي إثيوبيا بانكي أو إيركنس لازنها زخانن زي كنا بحرك زي تطفوت خلاص اتناوج شرفين بحر أو إيركن حسكنا جن حد الناس خير ولا نمنتاي ميت خلطة ميت أرشيت وسخن قال عليه هنا ميت خلطة ميت ون أسيدات شفنا الكأنة كأوه عني تاينيو تناوج جنزب وقالي لو شرف كهتك أميت خلنا ودس لك كذي تأكونت خمسة أرشجن أو دس لكم كذي هتك أم تدخل يا خم تيجي نشتي يحزبكم يتقط ويخمنا لازم ناوج شرف انت حسكم عبيتهم بوتا خيركم أشرفكم تنقص أسي يخمنا سلازي دك مران قمامي بزيادة أمك لكن زفوتو نايوج جنزب تليكن كله تشرفوه نجزي أتليكن من أصل جنزب حسكن تستلف جنزبن أبيكن حزوا بنياتهم أبز حز جزي حسكن أخذ مزع من قستي أي حزكرن بايزوي ولا من قستي خمسي لحدش حق يوز إمبارك أرم حز أنا ريال حيز المزعية بزحونا يبحرن قرونا يبحرن جن حيز المزعينا حيز خمسة خالقو تاي حسكن نخي خندي جنزب حسكن منام يلص أي أنا سوي اللي ندعي كمان كات أمريو خاينو عيفلت إن جنز أي أنا سوي اللي يهون دامبر منجستي بزي منهم جدب جنزب ناوج حسكن كتمازو خمسة لكم يا حبي رزلو إنجلي ياوني أو يا حمد زروا إسهر وعتن ساعات بتشاء تزنحس ياو تزيك أيرو مالتيو كم أون كذا وجي
كاوش تعدنا وج خيركم دقهم تمهروا عبيت سواتي كعني كتمهارة لولي سواتي كعني نزخون بيزنس راح تسرحوا ناي وجي ገንዘብ ናብ ካውሽታ ዓድና ውጭ ሒዝኩም ትኸደሙ ልዕሊ $3,000 ተፈቒድሎ ማለት እዩ ቅድሚ ሕዚ መንግስቲ ተፍቂድካ መኒልካ እዩ ነይሩ ሕዚ ግን ከባቢ $3,000 ካብ ኢትዮጵያ ናብ ውጭ ዓዲ ሒዝካ ከም ዝፍቀድ መንግስቲ ኣፍሊጡ ኣሎ ማለት እዩ ደቂ ዓበይቲ ወይ ማዕረይ እና እዚ ብጣዕሚ ገደብ ነይርዎ እዩ ብዙሕ እዩ ሰብ እንትን ዝንከራተት ነይሩ እናብዚያ ፅቡቅ ገይርዋ እቲ ካብ ውጭ ናብ ውሽጢ ዓዲ ገንዘብ ሒዝካ ትመፅእ ከለኻ ግን أنا من مزول النجاري أين ورن قد ما حزم مالتي أنا حزم 3 ورحي كاوس عري خابت مزجن بجنز وزرعت هيحس كني خي منامن زول النسوي نارن نبرت كن بزح يحس كني حق مزرعة ويا بتاخيلي مسارتي حزب مزي أنت تجنزب ويك عندعي ماشي أنت فتشتري رافت صورنا دي يفلت ويك عرفتي بورساينا من مزحات النسوي نورنا أسد تركه وحواتي بقاليلو ገንዘብኩም ሒዝኩም መፂኹም ኣብ ደስ ዘለኩም ሰዓት ክተሽርፍዎ ትኽእሉ ኢኹም ካብኡ ከዓኒ እቲ ገንዘብ ሒዝኩሞ መፂኹም ኣብ ምንታይ ክሕዙ ኢልኩም ከይትሻቐሉ ናይ ውጪ ናይ ዶላር ብቻ ዝቕመጦ ዶላር ይኹን ሪያል ይኹን ዩሮ ይኹን ዝኾነ ይኹን ብቻ ኣካውንቲ ብናይ ውጭ ገንዘብ ዝኽፈት ኣካውንት ንወይኑ ዝቕመጥ እኒሄ እዩ ኮበለ ኣመቻቹ እኒሄ መንግስቲ ግን እንታይ እዩ ችግሩ ካብ መንግስቲ ተውፂኹም ኣብ መንግስቲ ብቻ ኢኹም ክተሽርፍዋ ትኽእሉ ምክንያቱም ናብ ፀሊም ዕዳጋ ክትከዱ ኣይትኽእሉን እዚ ኣይመኽረኩም ምክንያቱም ሕዚ ኢትዮጵያ ንግዲ ባንኪ ዶላር መቐመጢ ብቻ እንድሕር ኣነ ካፊትኩም ብርግዝ እቲ ቅርሽኹም ብዘይ ምንም ችግር ኣብ ውሑስ ቦታ ክቕመጠልኩም ይኽእል እዩ ግን ማለት እዩ ካብ ኣውፂኹም ኣበይ ኢኹም ክተሽርፍዋ ትሕሳብ ትኽባር እና بتقلي مراجع تشرفوا أي تخلون ببنك دمو بتعم جودات النيو حزكو ريال ترينا بإثيوبيا نجري بانكي 4 شحيات مز بتقلي مراجع 4 شحات شحيل مز ورا سلذي نشوعات شحيل جنة نيو أنا ياوزي أي مخرجكم كم حفشاوي تزول حقيقة كم أيوم على تلك عبيد وي معري إن عدس لكن خون تسفاي كبر بزاف فيديوز زي ترددتكم نجار اندحر أخر لأجن حساب رئيتهم أكمين تزحف ليس كعبيدة تتعامل نستخدمتلكمني كابلبي إن مسكون قية إن بفلي دك مران كمامي كم تازول كنت تجرب تعم تعودت إخن تخنا تير كل جنزة كنا شريف كنا أنت مسيخن أبز جنزة دقيقة يتعامل كان كم زي بقى ندعي خايم يخلق كن زخون زي كون جنزة سلتدفع نويت جنزة يحس كن مسيخن أسمع بالكنا أشرف كن شجر كنت تعرف أي زمرز مالتي إن كحلفة زي ده للنجارية إن بتعميز فتوكم نخلقاتكم دق عبيد وهي سسنايو باي باي